سعيد. كاع. حقار. بالطريقة هذه. اسمع، ما تجيش تقول لي، ما تجيش توريني كيفاش نهضر. من الاخر هكذا انت حقار من الاخر، و normalement السلطات دوكاتي تروح للحبس، انت تروح للحبس. لا، انت procureur انت. procureur. عادل، انا عادل. اكثر procureur انا. عادل. لا تهضر معاه بالطريقة هذه. نهضر معك كيما نحب. انا اللي تعرفني. قلقتني دوكاتي. يا اسكت انت اسف يا حقار، واش حقار؟ يا اسكت انت اسف يا حقار. واش يسكت؟ عادل. يا اسكت انت، اسكت اسكت. يا استاذ عادل. ولا يضرب فيه، ما تدخلش روحك. عادل. تقيسني بالك، تقيسني. عادل. بالك تقيسني. يا استاذ من فضلك أستاذ. عادل، عادل، خلينا زيد مسكت. عادل، خلينا نكملوا l'émission. لا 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 لا. ما تدخلش روحك. بالك تقيسني. هيا شو نهضر. نشكي بك. يا روح تشكي بيه، ما تدخلش خليني روحك. نكمل. لك ربي. عادل، خليني نكمل l'émission. شوفوا يا جماعة. caméra cachée في الشروق TV، حنا هكا، حنا هكا، وحنايا هاك هاك هاك. هذا راه عيطوا يصور. لي، هذا عيطوا راه لي. يضرب فيا. ما شوف. تدخلش روحك، انا اليوم فريها معك. يا ما تقضي لي والو. ما تدخلش روحك. لا. هذا راه إيه، يتعدى فيلمي. عليا. فيلمي فيلمي. شوفوا يا فيلمي. جماعة، شوفوا يا فيلمي. جماعة، ها. فيلمي يسعر نهضر معك يا اخي، تحقر. يا ما تكسرش راسك. من فضلك عيط لي، عيط لي. شوفوا يا جماعة، ها. يسعر روح نهضر معك هذا في راه الأنتيك. انا يتعدى نهضر عليا. معك في الشباب، اروح. الحقار.